طب انا دلوقتي بقى لما اجي ادرس افكار ابن خلدون، واجب رئيس الجمهورية اللي بيمسك الدولة هنا مش لازم يحدد هو في انهي مرحلة لما تولى الدولة؟ لو رئيس جمهورية ماسك الدولة في مرحلة النضج، يبقى واجبه يعمل ايه؟ واجبه يفضل محافظ على الدولة في نفس مرحلة النضج زي ما هي، ولا هل واجبه يوصلها للاضمحلال؟ لا. طب لو رئيس جمهورية مسك الدولة في مرحلة اضمحلال وسقوط، يبقى على الأقل يطلع بالدولة من مرحلة الاضمحلال دي لحد ما يوصلها لمرحلة التكوين مرة تانية والثبات. عبد الرحمن بن خلدون الكتاب بتاعه اسمه مقدمة التاريخ. يا ترى بقى ايه اللي عبد الرحمن بن خلدون اضافه في كتابه مقدمة التاريخ؟ الراجل ده اتكلم على اهم ظاهرة موجودة في الوقت ده، هما ظاهرتين. الظاهرتين دول يا فندم اسمهم القبيلة والمدينة. مش انا بقولك ان عبد الرحمن بن خلدون كان عالم عربي مسلم تونسي؟ اهو عالم عربي. يبقى ايه اكتر حاجة كانت موجودة في الوقت ده عند شبه الجزيرة العربية؟ القبيلة والايه والمدينة. عبد الرحمن بن خلدون يا جماعة لما يجي لك اي حاجة متعلقة بالدول العربية في نشأتها او مثلا في سقوطها، خد عبد الرحمن بن خلدون على طول. يقصد ايه بالاطار العام اللي سماه دورة حياة الدولة؟ لان دورة حياة الدولة دي بتمر باربع مراحل: نشأة، ثبات، نضج، اضمحلال.